يبقى الحموضة بقى ولا ايه بالظبط؟ ده طريق مصر الإسماعيلية السريع، المفروض احنا ماشيين على 120، والأفندي اللي قدامنا ده محدش فاهم هو بيعمل ايه. لا دي موضة بقى ولا ايه؟ مش فاهم يعني، كل واحد شارب حجرين ولا كل واحد خد معرفش البتاع اللي بتقول عليه روشة ده ولا لكش تتقلب يا اخي. بجد مش مفهوم الموضوع ده، مش عارف اقرب بصراحة عشان اقرب النمرة بتاعته، يعني عتب على النظر ولا مدي فرصة. ط لام ايه 3 4 5 9 ط لام ايه مش مفهومة دي تطلع على مدير إدارة المرور ومدير الأمن فورا.